الآن أرجو من الشيخ القاري المقري محمد أحمد الجهري المصري حفظه الله ويرعاه أن يسمعنا ما تيسر له من القرآن، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه ألا قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. يقول الإنسان يومئذ أين المفر بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على قاری محمد احمد الجوهری صاحب
ولا قادرين على أن نسوي بنانا هل يريد الإنسان ليفجر أمامه هل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر ما شاء الله. هل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت وأجملت يا شيخ، بارك الله في صوتك. الله أكبر. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه ما شاء الله ما شاء الله. يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر هل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر ما شاء الله يا شيخ يا شيخ، ما شاء الله أجملت وأحسنت يا شيخ، بارك الله فيك. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ
شاء الله ما شاء الله. للإنسان على نفسه بصيرة ما شاء الله. ولو ألقى معاذيره ما شاء الله ما شاء الله. لا تحرك به لسانك لتعجل به ما شاء الله. لا मोहब्बत के लिए खड़े हो जाइए, इस्तकबाल के लिए। नारा तकबीर, नारा तकबीर। कारी मोहम्मद अहमद अल जौहरी साहब, शाने कुरान। तशरीफ रखिए, तशरीफ रखिए। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي قيل من راق وظن أنه الفراق كلا إذا بلغت التراقي قيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق كلا إذا بلغت التراقي
والتفت الساق بالساق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق إلى ربك يومئذ المساق. ما شاء الله. كلا ولا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. ما شاء الله ما شاء الله. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. ما شاء الله ما شاء الله. أيحسب الإنسان أن يترك سدى فلم يكن نطفة من مني يمنى ألم يكن نطفة من مني ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر. ما شاء الله. أحسن. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
فليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحان الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. ما شاء الله. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. عظمت قرآن قاری محمد احمد الجوہری صاحب زندہ باد. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. ما شاء الله. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء الله. صدق الله